لا إله إلا الله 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 أيها الحاضرون ذو كرامي دونكم سلام فتهدي إلى الله صلوات دائم شان وحولا على رسول الله وابتغوا القدير صراطا سويا إن فيه الرسل بالله سهلا صلوات دائم شان وحولا الله أكبر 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 كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله وبحمده بكرة وأصيلا لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد اذكروا